السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا غنحاولوا نتعلموا عاوتاني كيفاش نتعاملوا مع اون دات اللي كاينه في اون سيلول. ناخذوا مثلا هاد لا سيلول اللي غنكتبوا فيها تحت منها غنكتبوا فيها لا دات. اذا باش نكتبوا اون دات، لا دات ديال اليوم مثلا غنديروا ايغال دات، ماشي دات ولكن غنديروا aujourd'hui نحل بارونتيز ونسد البارونتيز. فونكسيون خاويه ما عندهاش لي بارامتر. هو عطاني لا دات ديال aujourd'hui. كاينه اون اوتر فونكسيون اللي هي maintenant ياك maintenant نسد البارونتيز كيعطيني لا دات ومعها لور ديال دابا maintenant ياك. الوغ الا بغيت هاد لا دات هادي نزيد عليها نهار اخر ياك غندير ايغال هاد لا دات بلس 1. اشنو عطاني هنا؟ هو عطاني هنا 1 وعطاني 2، زاد عليها 24 ساعه ياك. الوغ هادي حتى هي الا هبطنا بحال هكا غادي يعطيني هادي ايغال هادي بلس 1 وهادي ايغال هادي بلس 1 وهادي ايغال هادي بلس 1. هو عطاني هنا النهار الاول، النهار الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، شاك فوا كنزيد واحد. الوغ هنا الا بغيت في هاد لا كولون هادي ناخد هنايا نقيد. هنا بغيت نكتب غير لي جور، النهارات ياك، الايام. الوغ غندير هنا مثلا جور. الوغ ايغال غندير جور ياك ونحل بارونتيز ونقول له ديال هاد لا دات لو جور ديال هاد لا دات ونسد البارونتيز. ها هو لو جور 1 عطاني هنا. الوغ الا هبطت هادو عطاني هي لو جور ديال هاد لا دات، هادي حتى هي لو جور ديال هاد لا دات وهذا. الوغ هنا خدينا لو جور. هنا بغينا دابا لو موا، الشهر. غندير شنو؟ غندير ايغال موا نحل بارونتيز ديال هاد لا دات لو موا ديال هاد لا دات. هنا حيت هاد التكست غندير فورما ديال لا سيلول وغندير ستوندار اوكي ونعاود نكتب ايغال. ها هو عطاني لو موا 7. ها هو ياك لو موا 7 ديال هاد لا دات. الوغ ها هو لو موا 7. هنا بغيت مثلا لاني غنجي هنا غنكتب ايغال اني ياك. ها هي نحل بارونتيز ونقول له لاني ديالاش ديال هاد لا دات هادي. ها هي ونسد البارونتيز ونطري. ها هو عطاني لاني ديال هاد لا دات. فوالا ها هو عطاني لاني ديال هاد. هما كي شفتو فرقنا دابا لا دات هنايا. ها هي فرقناها لو جور لو موا لاني. دابا مثلا بغيت ندير نعطي السميه ديال النهار. مثلا غنجي هنا للانسيرسيون ونكتب لو جور مثلا لو جور دو لا سيمين، النون دو جور، نون جور ياك. لو نون ديال لو جور شنو غندير كاينه واحد لا فونكسيون سميتها تكست نحل بارونتيز ولا لا فالور اللي هي هاد لا دات ها هي ياك وندير بوين فيرغول وغنعطيه اشنو بغيت لو جور يكون مكتوب على 3 ديال الحروف ونسد البارونتيز. ها هو عطاني سامودي ياك. هنا خصو يعطيني ديمونش اكسيتيرا. سامدي، ديمونش، لاندي، ماردي، ميركودي. هو سامدي لو 1 7 2017. بارفوا علاش درنا هاد لي فونكسيون؟ بارفوا تنحتاجو نديرو دي زوبيراسيون على حساب لي دات، وتكون عندنا دات مجموعه. لا دات تكون مجموعه في اون سيلول. حنا كنبغيو نفرقوها، نبغيو ناخدو مثلا لو جور ديال واحد لا سيمين هو اللي نديرو عليه ان تيست باغ اكزومبل. داكور.
الوغ هنايا مازال نقدروا نزيدو تا لوغ تا هي نديرو ايكال اور ياك، ونحل بارونتيز ونقول ديال هاد لا دات ها هي نفس البارونتيز، ها هو عطاني 23 داكور. الوغ حتى نتمنى بهاد لي فونكسيون يكونوا فادوكم، هاد لي فونكسيون يكونوا فادوكم، وما تنساوش تابوناو في هاد لاشين باش يوصلكم دائما الجديد ان شاء الله، والى فرصة قادمة.